بارويتا سيمانو وياجو، كل شيء لحد هنا في حكايتنا عادي، لكن اللي مش عادي انه على غير العاده البناي لابس طبليه بيضاء والمكان في مدرسه، فزعما شنيا الحكايه؟ بعد ما سألنا وتأكدنا طلعت الحكاية مزيانة برشا، بما أنه كل شيء لهنا متغير. بطل الحكاية البناي هو نفسه مدير المدرسة، واللي قاعد يبني فيه مش قسم لكنه مسرح مساحته ترفع 300 متفرج، وكل هذا عمله بيده وعلى نفقته الخاصة. بالنسبة للمسرح متاعنا هي يمكن الفكرة غريبة شوية. انطلقنا وخاصة أنه جانب المدرسة الحقيقة مسب عشوائي للفضلات، ورغم اجتهاد البلدية في إزالته فإنها لم تفلح، فقررنا أن نستغل هذه الفضلات. انطلقنا إذن وجمعنا الفضلات هذه وبنينا بها مسرحنا. من جهة نظفنا المسب، ومن جهة استغليناه في إنجاز هذا المسرح. مدير مدرسة الهادي خليل ببوسالم من ولاية جندوبة خصص جزء كبير من وقته وجهده وشهرته باش يبني مكان يظهر انه بسيط، لكن الرسالة اللي يحملها كبيرة، وهي تفرهيد الصغيرات من ناحية وإخراج الإبداعات اللي فيهم من ناحية أخرى. باش تكون عندنا تنشيط يومي قار في الراحة متاع الصباح وفي الراحة متاع العشية. التلامذة من الآن بدأوا يستعدون ويجهزون مشاريعهم الإبداعية، رسومات، شعر وسكتشات وتمثيليات قصيرة. بدوا يحضروا في القصص متاعهم باش يمثلوها. أيضا ستكون هنا حصص مطالعة جماعية. المبدع يحتاج لشكون يأمن به، وهو بالضبط ما قام به بطل حكايتنا اللي مبادرته ممكن تخرج نجوم نسمو عليهم في السنوات القريبة القادمة.